سلام البنات، نتمنى الفيديو اليوم ينال الاعجاب ديالكم. نبداو بالصلاه والسلام على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. اليوم جيت نقدم معكم الشباكيه. كتجي الصراحه هائله، عجبتني، جات زوينه بزاف بزاف، وكتجي هشيشه وكتطوب في الفم على الطريقه ديال لوسي. هو احترافي في الشباكيه وقلت نشاركها معكم، علاش لا، نفيدو بعضياتنا. ندوزو للمقادير على بركة الله. بسم الله. هنايا جيت نشارك معكم العسل كي كندير انا كنطيبها. هنايا انا كنت مهرسه هذا القالب ديال السكر في الصباح، درت معاه كاس يطرو د الماء مع كاس يطرو كاس د الماء د العنبه، يطرو د الماء وكاس د العنبه د الماء. درت معاهم هنا عويده القرفه ودويورات ديال الحامض. هنا اللي بغى يزيد ازير ولا السحتر ماشي مشكل، ولا الحبوب اتاي، انا كنكتفي بالعويدات القرفه والحامض صافي. هنا كنديرها كطيب، من بعد ما كتصفر الكوكوط كنقلل وكنخليها كطيب ساعه ونص، كنطفي عليها وكنخليها حتى كتبرد وكنشوفها كانت هي هذيك صافي. كانت خاصها تزيد الطياب، كنزيدها شويه الطياب. هنا دزت نشارك معكم المقادير ديال الشباكيه. درت كيلو ونص ديال الدقيق، معاه معلقه ديال حبه حلاوه ومعلقه حبه حلاوه والنافع مخلطين، معلقه ديال القرفه ومعلقه ديال الخميره حبيبات وخماره حمراء. هنا درت كاس د اللوز مطحون ومغربل مزيان وكاس د الجلجلان مطحون ومغربل مزيان. كنخلطوا هاد النواشف كاملين، معلقه كبيره من كل حاجه، عفوا نسيت ما ذكرتش انها معلقه كبيره. كنخلطوا النواشف مزيان حتى كيندمجوا. هاد العمليه ديال التخلط راها ضروريه، ما نركزوش عليها. هنا درت صفر البيضه، غادي ندير كاس الا ربع ديال الزبده مذوبه، المهم كاس معامرش ديال الزبده مذوبه من النوع المزيان، وكاس ديال زيت اللوسيور عاديه وصفار بيضه. غنخلطو عاود هاد العناصر مزيان حتى كيندمجوا لنا مع الخليط مع الدقيق ديالنا. غنبسبسو بهم داك الدقيق مزيان حتى كيدخل فيه داك الزيت وديك الزبده كتدخل مزيان في الدقيق. مهم ما نركزوش على هاد العمليات بجوج، انهم ضروريين في النجاح ديال الشباكيه. كنستمروا على هاد الطريقه حتى تدخل داك الزيت والزبده في الدقيق مزيان. هنا كناخذ ما زهر، المهم انا درت ديك القرعه كامله، درت كاس والكاس الثاني على حال يعمر، بقى له غير شويه. المهم ديروا 2 كيسان الا كان عندكم ما زهر في الدار بزايد. نص كاس د الخل غادي نديرهم يسخنوا مع ديك الزعفران شعره. انا قلت هذا الزعفران شعره غادي يعطيني اللون، ساعه ما عطانيش اللون اضطريت انني نزيد الملون الغذائي، ولكن ماشي مشكل. بالنسبه للمزهر من الاحسن تاخذوا هاد القرعه الدجاج احسن من القرعه الميكا. هاد القرعه الدجاج كتكون فيها الجهد كتر. المهم كنعجنوا، المهم عجنت بالكاس الاول والكاس الثاني ديال العنبه. هنا ما عطانيش اللون كما قلت لكم، غادي نزيد الملون الغذائي. من بعد ما زدت الملون الغذائي، هذا الكاس الثالث
المهم لي باغي العبار ديال الماء شحال كيدخل في هادوك جوج هادوك الكيسان الاولى ديال الماء زهر. هذا الكاس هذا كاس الماء. المهم جوج كيسان الماء زهر مع داك نص كاس الخل عطاني جوج كيسان. وهذا الكاس الثالث زدتو ديال الماء. هنا غادي نعجن مزيان تدخل لي داك الملون الغذائي في العجينه، لانني ما زدتوش في الاول ما دخلش. خاصني نزيد ندلك مزيان العجينه باش يندمجوا العناصر. المهم هنا الشباكيه راه كتبغي شويه دليك. هنا بالضبط شحال تخلي ديال الماء في الشباكيه. دخل لي دوك جوج كيسان ديال الماء زهر مع داك نص كاس د الخل، وزدت كاس وواحد شويه د الماء صافي. ندلكو مزيان. من بعد ما دلكتها مزيان غنقسمها طريفات صغارين باش ما نتعذبوش غنكونوا كنطلقوا الورقه هكا صغار حسن. هنا بعد ما قسمتها كامله ديك العجينه غادي نطلق الكره الاولى بالمدلك. نطلقتها مزيان. ضروري هاد العمليه وغادي نطويها بحال كنطوي مسمنه عادي. نديرها في الميكا، ديروها في شي ميكا باش ما تنشفناش العجينه. هاد الخطوه هي اللي كتخلي الشباكيه كتجي مجعبه. المهم كنستمروا على هاد العمليه، كنتنيوهم بحال المسمن كاملين حتى كنساليوهم. وكل ما سالينا شي وحده نديروها في بلاستيكه هكا، ما نخليوش الهواء يدخل ليها باش ما كتنشفش. المهم انا نساليهم. بعد ما ساليتهم راني كنت انا قريبا نكمل. هنا بغيت نشارك معكم طريقه باش كنطلق الورقه. انا كندير غير شويه ديال الدقيق لان باش ما تلصق لياش مع الرخامه. غير شويه غير من الاحسن ما ديروش صافي. كندلكها مزيان بالمدلك لانني كندور دايره الماكينه غير على دايرتها على 4. المهم كل واحد والماكينه ديالو الارقام كتختلف باش كتخرج ليا نيشان بلا ما نبقى نديرها في 1 وعاود نعاود لها في 2 ونعاود لها في 4 باش كنديرها نيشان في النمره 4 كتخرج ليا هذيك. انا كتعجبني الشباكيه تجي شويه صغيره داكشي كنصغر. هنا كنحسب 4 وكنقطع بالخامس. 1 2 3 4 5 كنقطع بيها. 2 3 4 و5 كنقطع. 1 2 3 4 و5 كنقطع. هذيك العجينه اللي شاطلي كنديرها حتى هي في بلاستيكه وكنخليها حتى الاخر وكنعاود ندلكها. هنا وحده كنهزها ونقلبها على الثانيه ونهز عاود هادوك الجوج ونقلبهم على الثالثه. هادوك الجوج اللي شاطولي من التحت كنقلب وحده فوق وحده وندخل صبعي ونزدي في الوسط ونقلب دوك الجنيبات. ضروري دوك الودينات ديال الشباكيه يتقرصوا مزيان باش ما تحليناش في القلي. هنا غادي نعاود معكم.
هنا وحده كنهزها نقلبها على اختها، ونهز هادوك بجوج ونقلبهم على الاخرى، وهادوك اللي بقاو لي بجوج من التحت كنزديهم كنقلب وحده على وحده وندخل صبعي، ودوك الودينات اللي كيكونوا شايطين لتحت كنزديهم كنقرصهم مزيان، ونقرصوا الشباكيه من الجناب الودينات ديالها باش ما تحليناش في القلي. العسل هاكي جات زوينه، العسل غير تبقى لاصقه في المعلقه عرفوها انها ناجحه 100%، ماشي هذيك العسل اللي كتبقى هاربه على المعلقه، هذيك راه ما غاديش تلصق لكم على الشباكيه. هنا صافي ساليت دزت كنقلي، المهم الزيت تكون سخونه. هنا بديت كنرمي الشباكيه ديالي، غير نلوحو الشباكيه نقللو شويه البوطه باش ما تغلبناش دغيا كتحمر، باش ما تغلبناش تمشي تحرق، ونخليوها طيب على خاطرها هكاك حسن، ماشي نقللو بزاف غير شويه وصافي. نكترو شويه الزيت في المقله حيت هي كتبغي الزيت، واللي خرجناها نيشان نطفيوها في العسل من الزيت نيشان المقله نيشان العسل ضروري، ونخليوها في العسل حتى نقليو القليه الثانيه، ونبغيو نخرجوها عاد نخرجو هذيك اللي حنا في العسل، عاد نخرجو القليه اللي الاولى اللي حنا في العسل باش كتشرب العسل مزيان. المهم انا كنستمر بهذه الطريقه، القليه اللي جبتها كنلوحها في العسل، وكندير وحده اخرى وغير كنبغي نخرجها كنخرج هذيك اللي في العسل ونديرها في الكسكاس تقطر. هنا من بعد ما ساليت الكميه اللي عطات الشباكيه كتجي زوينه، نتمنى انكم تجربوها، كتجي هشيشه وكتذوب في الفم. نتمنى ان الشرح ديالي يكون فاتكم شويه، ما تنسونيش من لايك والاشتراك، وشكرا للمتابعه.